طعميني. شو بدك تحضري لنا اليوم؟ تيراميسو، ظرف كريمة الخفق، نعمل لكل بيت جده فبنحط كمية كبيرة، كوب حليب يكون بارد أهم شي. خلصنا. كيف بنعرف إنه الكريمة زبطت معنا؟ نعمل هيك، نعملها هيك، ما وقعت يعني زابطة. ملعقتين، 3 معالق مامي جبنة كريمية، كوب سكر بودرة، ملعقة طعام من القهوة سريعة الذوبان، يعني هيك بالعامية نسكافيه. أنا وقت الخفق مجددا. بسم الله. شايفة الخليط؟ هيدا هو المطلوب. هلا انت اهم شيء ما تقولي للايطاليين انه عملنا التيراميسو بهالطريقة. مي باردة بندوب فيها نسكافيه. عندنا هلا البسكويت هيك، وبنشيلها وبنبلش نصفها بالصينيه. نعمل part. عملنا صف ثاني من البسكويت، بنحط باقي الكريمة اللي حضرناها، نشيلها على البراد اقل شيء 6 ساعات. هيدا التيراميسو بعد ما تركناه minimum 6 ساعات بالبراد، وميلا عملت فيه مجزرة. بنزينة بالكاكاو. ما شاء الله. بسم الله. طيبة. بسم الله. Perfetto. Yummy. يلا كاف. أطيب تيراميسو فيكي يا مجرة. بعد ياي، اشحالك يا إيمان؟ ايدك ايدك على الجات. No no no، ما بأثر. ميلانا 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 ماما ولو. يلا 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 يلا. يا حرام. شو في؟ ليش عم تعيطي؟ Okay لا ما تمديش ايدك. No. No. تفضلي. ليه ما عم تاكلي بسكويت؟ اللحظة الحاسمة. لا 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 مامي دمرتيه. ميلا. No no no. بدك تاكلي انت؟ بدك تاكلي انت؟ بدك تاكلي يا عمري. تعال طعميني. طيبة؟ طيبة؟ حبيبي الصحة وهنا. باي.